ba siin mimara liif lam-lam alsaxeer liif laam ra ab lonk mim liif gaaj nunara liif laam ra ab lonk yaa mimara maana hada bismillahi rahmani rahim alif laam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. إذا كان بعض المشركين من قريش كان ينصت إلى القرآن متسترا، فإذا وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قوله تعالى فاصدع بما تؤمر سجد، فإذا سئل هل صبأت بمعنى هل أسلمت هكذا كانوا يقولون قال لم أصبأ ولكنني لم أصبأ ولكنني سجدت لفصاحته. yàlla di la sàmm ba nga am juróom-ñeenti weer mu wàcc la ci àdduna bi boole ca nag ay xéwali xéwal boo ko tooñee boo jéggaloo mu baal boo ko ñaanee mu may la nga sant ko mu dolli la laajul lu dul nag ma jaamu laajul lu dul nag ma jaamu yow boo goree war ko jaamu sant ko sunu borom bi waaxidun kenn la amul na sunu borom bi waaxidun la ilaha illallah sunu borom bi waaxidun kenn la amul na sunu borom bi waaxidun la ilaha illallah. سيداتي سادتي مرحبا بكم في القسم العربي في إذاعة والفجر في السنغال. مدرس المدارس العمومية في منطقة السيجو في جنوب البلاد. نحن نعلم بأن هذه البلاد أو هذا البلد المسلم أهله يهتمون بتعلم اللغة العربية باعتبار أن اللغة العربية هي لغة القرآن. اللغة العربية دخلت إلى السنغال مع الدين الإسلامي. اللغة العربية مع الدين كشاندويتش. اللغة العربية فهي كعادتها
تسير في ركاب القرآن. فإذا كان النص قاطعا في القرآن أن الله أنزله قرآنا عربيا، هل من سبيل إلى دين وعرفان فإن جهلي بدين اليوم أدناني. أين تدرس؟ في الكتاتيب، مرحلة قرآنية، في مجالس علمية تقليدية، في البيوت، في تحت الشجر، ولكن أيضا في مدارس خاصة للأساتذة المتخرجين، كور، مدرسة صغيرة، إلى بعض المعاهد المحترمة. أنا منذ عمري أقل من 4 أو 5 سنوات والدي كان ناوي السفر إلى الحج. ذلك الوقت كل من أراد السفر إلى مكة لابد أن تترك وصية. هو كان يتمنى أن يعلم بناته القرآن، واصلنا القراءة وأعطانا بواحد اسمه أحمد ولي رباني موريتاني، كنت معه حتى حفظني القرآن الحمد لله أنا وأخوتي، حتى بلغت 16 سنة الحقت بالزواج هنا في دكار مع حاج عمر كان. ثم بدأت هنا أعلم القرآن أولاده وأولاد الجيران، كثيرون تخرجوا على يدي من وزراء الآن، أعلم الآن أولادهم. السلام عليكم. السلام عليكم. أيوة اقرأوا القرآن. أعوذ بالله من الشيطان. الله ربي الله ربي وسيدنا محمد النبي والقرآن الكريم كتابي والإسلام ديني. صدق رسول الله. وهو عبارة عن آرائه وخلاصة تجاربه في هذه الحياة التي وهو حياته كما تعلمون لم تكن طويلة، لكن من يعرف كلمة رجلا اسم منصوب بالفتحة الظاهرة، اسم منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره، وأن إعرابه خبر كان. منذ 52 ميلادية أتيت الدكار، كنت في شارع مالك وبدأت أعلم الأولاد، أخذهم من سنة 4 وسنة أقل من 4 وأكثر من 4، أخذتهم منذ صغار وما كفلتهم حتى الآن الحمد لله رب العالمين. خاء إذل غري وزي سن الشين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة
والله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أنا كنت أقرأ وأعلم القرآن. إذا فتح المدارس الأولاد كله يذهبون إلى المدرسة، لا أرى جنبي أحد. لهذا حاولت وبنيت هذا المدرسة لكي يقرؤون معي القرآن هنا، وبعدين أبقى معهم. أنا باعت نفسي أن أقوم حياتي كله وأربي الأولاد بالقرآن والتربية العربية. لكل أمة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أنا اخترت هذا الطريق في حياتي الحمد لله. الولد أخذه من 4 سنين أو أقل أو أكثر. إذا كان الولد نجيب 3 سنوات 4 ويحفظ القرآن كلهم الحمد لله. وبعد حفظ القرآن نعلمهم علوم القرآن. فتحت لهم معهد العربي يقولون جميع المواد يقرؤون هناك الحمد لله. بعد المعهد إلى مصر أو إلى الإمارات أو المغرب في كل مكان. أنا مسلم أصدق بقلبي وأقول بلساني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، يعني أن الله واحد وأن سيدنا محمد رسول الله. waaw jàngu arab moom baax na ndax man mii ngay di wax ak yow nii yàlla dogaloon na sama papa dugaluma français dugaluma arabe, mais man dama nekk ak sama sëriñ bëgg sama sëriñ di gëstu lu bëri ci arabe di ko bëgg gëstu ci alxuraan ba yàlla dogal tey Mariama Niass bëggal ma boppam teg ma ci daaram ji. heure bu ma xëyee tey sama doom ji gën a ndaw sama kër tey loo ko wax ci arabe wala loo ko wax ci alxuraan mu firil la ko balaa heure jot man balaa may mën a jóg bay julli waxtu sama doom ji gën a tuuti yeewu na 6 heures du matin pour mën a julli waxtu bi. kon dèjà man boo xoolee man arabe moo ma gënal français alxuraan moo ma gënal français ndax man lu ma ci xamul woon ak lu ma ci réeroon rek Seyda Mariama Niass borom daara ji tax na man ma xam ci lu bëree bëri kon man bëgg naa alxuraan bëgg naa arabe. الفرقة الجيل الجديد نقدم السيدة سليمة مغنية مستعربة، وهذه أيضا هي أمينة سك مغنية مستعربة، وهذا الممثل عبد القادر، وفي غناء العود سيد عباس جوب، سيد بوبا لوم. تابع هو رئيس هذه الفرقة الجيل الجديد سيد محمد عبد العزيز جوب. لو شقين لوالد لم يشقها إلا الصلاة على النبي محمد.
أول الأهداف للفرقة الجيل الجديد إحياء تراث العربية والثقافة الإسلامية. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أحب العرب لأني عربي، والقرآن الكريم عربي، وكلام أهل الجنة عربي. إذن واجب على كل مسلم أن يحب العرب. لذا نحن في السنغال نهتم كثيرا ونبذل جهدنا لكي نفهم اللغة العربية، نتعلمها من صغرنا. ومع الأسف الشديد كثير من السنغاليين هم لا يفهمون تفسير هذه اللغة، ولكن هذا لا يؤدي إلى عدم إعطاء الدين حظه وموقفه، لأن فيه حماية الله. Le projet de création de la Commission électorale nationale autonome, le professeur Babacar Gueye sera notre invité. Samir Abourisque. وإذا انطلقنا إلى جانب الإعلام نجد للعربية أيضا وجودا كذلك، سواء الإعلام المقروء أو المسموع. فهناك جرائد عربية وإن كانت شهرية تصدر في السنغال تعالج قضايا سنغالية بصورة سنغالية وبلغة عربية سليمة جدا، يديرها أشخاص متخصصون في المجال ويتقنون للعربية إتقانهم للغاتهم الأم، وهذه الظاهرة معروفة جدا في السنغال. وكذلك أيضا الإذاعات، فإذاعة مثل إذاعة والفجر وهي إذاعة أهلية تصدر نشرات عربية تتناول القضايا السنغالية بمختلف أشكالها. سيداتي سادتي، سلام من الله عليكم ورحمة منه تعالى وبركاته. هذه نشرة إخبارية عربية مفصلة تأتيكم من القسم العربي في إذاعة والفجر في وقت الساعة فيه تشير إلى 7:14 وإليكم مقدمة هذه النشرة العربية. الأسر تجد أن اللغة العربية فيها دائما متمكنة، ولو ضربت لكم مثلا في الأسرة التي أنا من أفرادها تجد أن غالبية هذه الأسرة يستطيعون أن يقرأوا العربية، ومن إخوتي من درسوا في الدول العربية وأصبحوا مدرسين في الأقاليم المختلفة في السنغال، ومنهم من درس القرآن فأصبح جنديا، ومن إخوتي أيضا من أصبح تاجرا بعد أن تعلم القرآن الكريم وتمكن من أن يفك رموز العربية. الأولاد الصغار أيضا بدأوا في نفس النمط يتعلمون اللغة العربية. وهناك أسلوب نستخدمه دائما في الأسرة وهو أسلوب متبع في البلد، وهو أسلوب تعليم الطفل القرآن الكريم بمراحل مختلفة. فهناك 3 مراحل مهمة جدا في هذا المجال. المرحلة الأولى هي مرحلة وصف الأحرف. يأتي الطالب فيقال له بأن هذا الشكل كلما رأيته فسميه بألف. فمثلا كلمة بسم الله، أول ما تدرس الطالب لكلمة بسم الله في المرحلة الأولى تقول له باء، سين، ميمرة. بسم الله معناه باء، سين، ميمرة، ليف، لم، الصغير، ليف، لام، را، أبلونك، ميم، ليف جاج، نونرة، ليف، لام، را، أبلونك، يا، ميمرة. معنى هذا بسم الله الرحمن الرحيم لكن بوصف الأحرف. با، سين، ميمة، ليف، لام، ساق، ليف، لام، را، هالونك، ميم، ليف جاج، نونرة، ليف، لام، را، هالونك، يا، ميمة.
waaw sal laam yana liif laam laam sak njëmatu laam liif ga yana siin yaa deel nuun liif gudog miim halam deel miim diya waaw siin laam miim ana tatombu siin laam yaa miim liif gudog yaa liif gudog laam halam deel miim diya waaw keew nuun siin yaa. السنغاليين اجتهدوا بطريقتهم فحاولوا أن يقربوا المفاهيم لكل دارس لهذه الرموز. فميمرة الميم النهائية آخرها كالراء ميمراء. تأتي مرحلة أخرى وهي مرحلة قراءة الأحرف، فندع له حركة تحت الباء فنقول له قبل ذلك كنا نسمي هذا باء، لكن الآن إذا وضعنا خطا تحت الباء لا تقول باء لكن تقول بي فيقول بي، فتدع سكونا على السين فتقول له قل أس فيقول أس، وتدع كسرة تحت الميم فتقول له مي فيقول مي، فتطلب منه أن يكرر فيقول بي أس مي. أس يسلك مي با أي من بين بعد ذلك تأتي مرحلة ثالثة وهي مرحلة الجمع، يسمونه مرحلة الدول. الدول باللغة العربية هو القيادة مثل قيادة السيارة، لكن المقصود هنا أنك تأتي بسرعة فتقول له ما هذا يقول بي، ما هذا يقول أس، ما هذا فيقول مي، فتطلب منه أن يسرع في هذا الكلام فيقول لك بي أسمي بي أسمي بي أسمي. في هذه المرحلة يكون أن الطالب قد لحق الركب التعلم للقرآن الكريم، وهو في الوقت نفسه يتعلم العربية ولا يشعر، فنبدأ نكتب له على الألواح الخشبية بمداد يصنع من الفحم وبقلم يبرم من الأشجار. منهم من يمكن أن يأخذ ربعا فيحفظه في نفس اليوم، إذا حفظ خلال يومين يغسل اللوح ثم يكتب له مرة أخرى فيغسل وهكذا. فإذا وصل إلى الصور الطويلة فحينئذ المدرس يبعد اللوح فيعطيه مصحفا. ألم ترى إن الذين فقدرنا فنعم قادرون ويل يومئذ للمكذبين. Allah
فيتعذر فإذا كسف القرآن فأمر ويرزق يوم لا تغفر ما في بلغهم قال قال الله سبحانه وتعالى وإذا أخذوا من بالآل من ذو وربها تنتقل قال إذا أخذنا تغيرنا قرآن ونقل ما أبرم وكنا ذو المغرب كل ما فعل فقط عن إسرائيل قلنا alhamdulillah ma sant yàlla la bi ma wanalee Cheikh Ahmadou Bamba ci jile waay su feeñu doon Mbàkke l'islam bi di te kon ndaw gàcce képp ku daan liggéeyal diine nasran bi rey la nga far la génne naxasal l'islam de moo doon seen yitte Cheikh Ahmadou Bamba moo leen far wàcce شكرا لك شكرا لك شكرا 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 نودو بامبا شكرا لك شكرا لك شكرا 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 نودو بامبا شكرا لك شكرا لك شكرا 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 نودو بامبا شكرا لك شكرا لك شكرا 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 نودو بامبا شكرا لك شكرا لك شكرا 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 نودو بامبا من مالا خيخنا مويلا شكي بتلك من أديا شكي نغايا بنغايا نيرجيو